السلام عليكم الاخوان، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم واحد le produit اللي صراحة كنت كنشوفو غير sur internet، واليوم يعني تاحت لي فرصة انني نشري هذا le produit هذا. وكيف ما كتشوفوا معنا اليوم هذا le produit double façade Glass Clean. هذا le produit هذا قليل منكم اللي يقدر يعرفه، ولكن انا ان شاء الله اليوم درت هذا الفيديو باش نشرح لكم علاش كيصلح هذا le produit هذا. alors voilà، كيف ما كتشوفوا معنا عندنا هذا le produit على هذا الشكل، هاد اللعيبة على هذا الشكل هذا. فالاخوان هذه كنقدروا نمسحوا بها او نغسلوا بها الزاج اللي كيصعب علينا اننا نوصلوا ليه. كيف ما كتشوفوا عندنا هاد اللعيبة هذه على هذا الشكل، voilà فيها واحد المغناطيس لداخل باش كتقدر انها تلصق. voilà هذا هو الشكل ديالها. انا ان شاء الله غادي ن partager معكم طريقه الاستعمال ديالها. المهم الان غادي نشرح لكم علاش كتصلح هذه، باش comme ça حتى الا كان الواحد باغي يشري هذا le produit هذا يعرف طريقه الاستعمال ديالو ويعرف واش efficace او لا. alors اخوان هذه انا شريتها حيت vraiment عندي في الدار بلايص ما كنقدروش نوصلوا ليهم، لا انا لا المراة ديالي. فاليوم كنت كندور يعني في سميتو في السوق الاسبوعي ديال الصياد، فبيا انني كنلقى واحد السيد كيبيع هاد les produits ديال الجابون، داكشي ديال الشينوا. صراحة بكل صراحة الاخوان، انا une fois شفت هاد le produit هذا شريته من عنده، يعني الثمن اللي قال كان هو ال produit هذا كيدير يعني في sur internet لقيتو كيدير 199 درهم، انا خديته ب 70 درهم. voilà هادشي اللي كاين الاخوان. كما كتشوفوا عندنا هاد اللعيبة عندها deux زعما deux façades، كتقدر انك هاد la partie هادي كديرها في الداخل باش كتشد وكتمسح، وهذه كتكون على الجهة البرانيه على البلاصة اللي برا، وكيكونوا معاها ثلاثة من هاد اللعيبات هادو كتقدر تبدلهم. voilà هي الكرتونه ديالهم. alors الاخوان نتوما كتشوفوا كاينين ثلاثة، على حسب ما قال لي السيد اللي كيبيع، قال لي هاد اللعيبة كتضرب معك واحد المدة طويلة عاد كتقدر انك تبدلها. المهم الاخوان، وعندنا هنا هاد اللعيبة هادي فيها واحد الخيط. علاش هاد الخيط هذا؟ باش comme ça ملي كتكون كت nettoyer la partie اللي عندك على برا، كتقدر انك هادي ديرها في يدك comme ça بحال هكايا، كتدخلها في يدك باش ما يزلقش لك هذا. لتاكيد الاخوان، هنا ملي كدير le produit ديالك في هاد la partie هادي، ها هي كدير le produit اللي كت nettoyer به الزاج، ما خصكش تقيس هاد la partie هادي بالماء، حيت الا قستيها ما غاديش يشد لك هذاك المغناطيس. كما كتشوفوا نتوما سمعتوا كيفاش دارت. هادشي اللي كاين الاخوان، هادشي اللي شرح لي السيد، و effectivement هادشي اللي لقيت، حيت الا درتي الماء هنايا فكون اكيد ما غاديش يخدم لك هاد اللعيبة. وملي كت nettoyer بهاد la partie هادي، كاين هاد الجليده هادي هي اللي يعني كتمسح بها داك الماء وكتنقي لك الزاج ديالك. المهم الاخوان خليكم معايا، غنمشيو الان لطريقه الاستعمال. هادشي اللي كان بخصوص الشرح لهذا ال produit هذا، كنتمنى انني نكون فدتكم ولو قليل. دابا غندوزو لطريقه الاستعمال، خليكم معايا ما تمشيو فين.